والسلام عليكم الدراري والدريات، فيديو جديد الدراري. الفيديو ديال اليوم الفكرة ديالو غتكون واحد الفكرة spéciale ديال بصح الدراري. الفكرة هي نلعبوا البرتغال contre اسبانيا الدراري، حيت كاين سمحوا لي الدراري ولكن نسيت نقول لكم هادشي كامل راه غيتلعب الدراري في PES 2025 الدراري، نسيت بين نقولها لكم، كنعتذر وصافي الدراري. يلا كملوا الفيديو، كملوا التقديم، راه فيديو واعر الدراري بلا ما نقول لكم. كملوا الدراري التقديم. سمحوا لينا غلط تقني وصافي. finale ما عرفتش امتى غيتلاح الفيديو، ولكن لا تلاح من بعد ما الماتش راه ماشي مشكل الدراري، وغنشوفوا شكون اللي غيربح. تخمين بلا تخمين وصافي. قبل من هادشي شكرا الدراري حيت غبرت عليكم بزاف الدراري، راه زلت لسان وصافي بلا ما تبقاو تعاقبوا وصافي. وقيله الدراري، ونتمنى منكم شي support ناضي، وشكرا على اي حال. ونبداو الفيديو. هو الدراري راه فهمتكم كلشي الدراري بال intro، bien sûr بما انا راه عزيز عليا رونالدو راه باغي البرتغال الدراري، وغنبداو بسم الله. اول حاجة الدراري غنديرو هي غنقادو التشكيلة، غنقولها لكم. كاين الدراري دييغو كوستا اللي متفق عليه انا، غنشوفو شي واحد في الدفاع في ال défense يكون مزيان الدراري. بلاتي كتبان لي التشكيلة واقيلا هي هذيك فيتينيا. بلاتي نسيت ندخل واحد خونا، نتوما دابا غتعرفوا هاد الدراري يا ربيكم. بلاتي جو نيفيس الدراري حشومه ما يدخلش، واخا انا بحكمي باغي ندخل صافي. هي هذيك الدراري، نتوكلوا على الله الدراري. ولا ما الدراري بعدا راه غنروجو صافي. حيد يلا الدراري زيد اجي برناردو سيلفا. او الدراري اللي سبقنا عليهم بالبيت راه impossible الدراري، من سابع المستحيلات نسبقوا عليهم البيت. يلا فيتينيا، يلا لمن عطية جو نيفيس. وقدر الدراري باش الحكم يقدر يتلاح الفيديو اليوم، حيت انا قبل ما الماتش بيوم الدراري يقدر يتلاح بعد 3 ايام، راه ما تعرف الدراري الظروف مع miniature والعيبات باش نشرحها لكم وسط الفيديو، والعيبات راه عارفين تشوفوا شنو كاين. بعدا نلعب ونستمتع. يلا هو حيد هادي، حيد هادي. ان شاء الله الدراري باش نماركيو ضروري خاص البرتغال الدراري تربح. عطي لي رونالدو، عطي لي رونالدو، عطي لي دييغو سيلفا، عطي ضرب ولا الدراري. البيت الاول الدراري، البيت الاول الدراري، شكون اللي ضربو؟ ديوغو لا برناردو سيلفا الدراري، برناردو سيلفا. ان شاء الله خير الدراري، خير الدراري. ان شاء الله البرتغالية اللي غتربح هذا الكاس ان شاء الله الدراري. الله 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 عليك، الله عليك ديال برناردو سيلفا. الله يلا زيد. غتخسري اسبانيول، غتخسري. انا راه لاعب الدراري ما عارف واش تربح اسبانيول ولا هادي. يلا فيتينيا بغيت لك هاد الكره والله حتى بغيتها لك، بغيتك تماركي، ولكن عطي رونالدو ماركي، عطي لينا رونالدو، عطي لينا الدون اخويا، بغينا نشوفوا فرحه الدون حنا. يلا الدون، يلا دييغو، يلا دييغو سيلفا. دافيد رايا الدراري ناضي، قول ناضي الدراري. دافيد رايا ديال ارسنال. يلا زيد فيتينيا اليمين، فيتينيا جواو نيفيش، رونالدو، او بزقوله شوية رونالدو ديالنا. شوف الفيديو بالي غيجي طويل الدراري، ولكن عادي ماشي مشكل. يجي فيديو غنربحو ان شاء الله هاد الماتش، ندخل في الاجواء ديال الماتش الدراري. يلا ليا وليا الدراري ليا. يلا ليا برناردو سيلفا. والو مديفونسين مزيان، ولكن والو. نغرقهم الدراري بشي 5 راه خاص. يلا ليا وليا ورجع ليا كره ليا الدراري. سالات ال mi-temps الاولى، غنديرو شوية تبديلات ضروري الدراري، والتبديلات غيكونوا ضروريين غتشوفوهم في الفيديو بالروج ولا ما نكذبوش. بلاش نشوف هذا فين كيلعب، شكون هذا اصلا؟ هذا ديوغو دالوت. ماشي رونالدو بعدا ما غيخرجش. دالوت شحال فيه؟ 82. كاين واحد اللاعب ناضي ما عرفتش شنو سميتو، واقيلا هو هذا يا ربي يكون كونسيسا. تخرج اخويا دييغو سيلفا، خلينا كونسيسا ويمتعنا شوية صافي. تقريبا دوب التبديلات اللي غندير الدراري صافي. دابا الدراري بدا الماتش، mi-temps الثانية الدراري، ضروري خاصنا نربحو. رابحه البرتغال الحمد لله ب1-0. بغيت كونسيساو الدراري، كونسيساو ناضي الدراري. يلا هو عطي الكونسيساو، عطيني الكونسيساو، كونسيساو. ايوا كونسيساو الدراري. كونسيساو اخر ماتش ضد المانيا راه ما يمكنش. ايوا على الباساج كونسيساو. لياو لياو تا هو ناضي الدراري. اوه مزقوله شوية شوية الدراري شويه، ما كاينش بزاف ديال كيش الدراري، ولكن عادي بعدا الربح، واخا ماركا برناردو سيلفا، ولكن بعدا الربح الدراري، ما عندناش مشكل هنا، حنا ما عندناش مشكل هنا، ليس عندنا اي مشكل. عطي لي النيفيش، عطي لي رونالدو، رونالدو الدراري، رونالدو، اخيرا واخيرا الدراري. شوف شوف، سير يلا شي سير سير، رونالدو رونالدو الدراري. بغيتو يماركي الدراري وماركا. هادو هما التسريبات ديال الماتش الدراري، الا جيت فيهم هو هذاك، ما جيتش فيهم راه قبل من الماتش الدراري بيوم، باش نكونوا فاهمين. لا تلاح راه ما عرفتش انا امتى غيتلاح الفيديو، راه ماشي انا كنلوح الماتش، انا كنتمناها باش نشاهدوا الدراري شي لعيبة ما يمكنش. يلا رونالدو، يلا رونالدو، يلا رونالدو، هرب ليا لياو، هرب ليا لياو، شو بغيتي مارك؟ عطيني لياو، عطيني لياو، عطيني لياو، عطيني لياو، عطيني لياو، عطيني لياو، يلا يلا فيتينيا، فيتينيا، لياو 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 لياو. الدراري كنشاهدوا على اخر دقائق المواجهة الدراري ديال ال finale ديال اوروبا الدراري. يلا بقى دقيقه، يعني سال الماتش الدراري تقريبا، ولكن ما نعطيكم سال الدراري الماتش. البرتغال ان شاء الله 2-0 الدراري، نتمناوها. تهلاو، peace. لا بغيتو الدراري بحال هاد اللعيبات في PES، فهمتي، الماتشات، التسريبات خياليا، قولوا لي الدراري في التعليقات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.